فرصة لحتى نتوقف خلالها مع شرط حسابات بسيطة لكل شيء أنجزناه من مواقف خلال نهارنا وكل شيء مضى بحياتنا، وأكيد هي فرصة لحتى نستجمع كل طاقاتنا وقوتنا لحتى نكمل المشوار ونحقق كل شيء بالوقت.